حياكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يابا شباب، انتم باوروبا، اوروبا، امريكا، استراليا، هذول كلهم مغتربين، وخصوصا احكي بس على ربنا الحمر، ما احكي على غير ناس، لان انا من عندي حمر وربي الحمد لله. هاي هسه سويت وجبة بس حفاية، اريد اكثر بس اسوي حفاية على مود اطير اتونس. المهم انت شنو الزبايل هذا؟ واحد عنده طيور ما يصور لك شيء ويبيع لك غير شيء. واحد عنده طيور ضامن على اساس بس الرزق له. واحد يغش الاخ، واحد يصور طيور ترى هن للونسه، تونس اخوات القحبه. والله العظيم ملينا من هالمشاكل اليوميه. قال قلت وديت جاب عرض الاحمر كله سعره 50 يورو، 60 يورو، اذا صاكات فدنا بغور ب80، 75. ماكو هذا السوق. الاصفر 100، 150، الالاج 75، الكمرلي ب60، ب75، هاي اسعارهم. التور ب30. هاي الاسعار مال كذب وهمبله ومدري شنو وميايه والوفات. بعد ماكو هذا الشيء، ماكو بعد، ما حد عنده. يجوز مثلا اذا طيور نادره، شعل باحمر، تحاجي سراويليه ماكو بالعراق مثلا، يجوز ذني شويه غاليات، بس كورنكات من يشتري بعد كورنك؟ ما ادري، انا اشوف هيجي بس شويه. واحد يروح يم واحد يقعد يراوس، يباوع، يضحك، اكو ولد زينين، والله اكو وايد ولد زينين، واكو عالم. انا ايش قد مو سقطت هاي الابراجه كلها، فلشتها وبعت الطيور، رجعت دا ارجع. اكو عالم انا مطيهم طيور هواي، مطيهم بطيور ببلاش، ما حد مو شال بيضه، ما حد شال زوج طيور وقال هاي هديه، ما حد قال ارجع مدري شنو. الحمد لله انا مو فقير ولا مجدي ولا شحاذ مثلهم، بس اسمع السوالف والدقات الناقصه هاي اقول شنو هالمشاكل هاي. الحمد لله هاي طيور وخير من الله. هاي بس صفر، هاي حمر هنا ما شاء الله، هذه بس تور مات عيون سود وزبيريات. الحمد لله عمي، ترى طيور مزبله هنا، زبلت تكومت الطيور، مو مالية كلاوات وواحد يغش الثاني واني ملك الهواية واني عندي طيور ما حد عنده. اشوف ناس تهمبل، ناس تصور طيور وهذا رسي، وشنو رسك بابا؟ خلي رجليك بالقاع، كسخت وجهك. والله العظيم هذا رسي. شفت فيديو ناس هذا ال line مالتي، انت نطلع زاجل، ادري نطلع ال quetzal، نطلع الهربوس، شو مطلع انت؟ ما تقول لي هو احمر، تجيب حمر هيك بس الخط تطبقهن، ها يذب لك بدرنقات. شبيك انت؟ والله شبيك تحمى علينا؟ انا احكي بس على اهل الحمر، ما احكي على غير جنايه على المود لا يقولون. فهي للونسه، تونسوا. ها واحد خمن ناشر ارافل، تعاملت وياه وكملت، اسمه احمد، ما ادري هيك على جهه البحر. قال لي انا بالمستشفى وبس اطلع تعالوا خذهم، واتفقت على سعر وكمل. شوفوا رجال كبير ديموت رجليه بالقبر. المهم كان يقول لي وهاي، قال لي والله ابني شاف هو عارضه، صار لي مزقه شهر ما ادري شهرين عارضه هنا وما حدا اخذ من عنده. المهم يمي وشدت الباسه، قلت له خلاص انا متفق وياك، اجيك اعطيك الفلوس واخذهن. كان يقول لي والله ما اقدر ابني طمع بين. لا وين كان ابنك؟ رجال لك كبير متزوج عندهم اولاد، كذب كذب، لا يقعد ولا يفارق المطيرشيه. والله خصوصا اهل الحمر قمه الزباله. بابا عيب، صير رجال، واحدكم من يعطي كلمه، واحدكم من ياخذ طير من واحد يقدر يرجع له. شنو هالمهزله هاي؟ والله العظيم مخازي، اسمع سوالف دقات مال النواقيس. يعني اكو ناس وقع الطير الاحمر. هسه ولد يقول لي وديت الطيور، قال لي الزوج ب 25 يورو، يعني التك ب 10,000 دينار صار هنا، الزوج ب 25 يورو. شو تقول انت؟ مو مناويج، والله مناويج. يلا على العموم توين اكو عالم تطيع، وانا واحد العام مطي طيور السنه يقول لي ب 200 و 250. ها والله العظيم اكو عالم يعني مثلا ما يوقف بعينه ولا تطي. بيعوا، اللي يريد بفايدة يبيع ويسوي فلوس، بس ضمن المعقول. الحمد لله احنا خيرنا زايد واحنا ننطي، ما نظل نجدي وما ادري شنو مثل هاي العالم. من تالي صاروا، اكو عالم من تالي صارت فقور.